Salut tout le monde, je m'appelle Nancy et bienvenue sur ma chaîne. بهذا الفيديو رح نكون عم نتعلم قصص جرامير أكتر، قصص قواعد أكتر. أكيد عم نكون عم نحكي باللغة الفرنسية. رح نكون عم نحكي عن les ponctuations. les ponctuations. ponctuation يعني علامات الوقف. شو بيعنوا علامات الوقف وإمتى بنستخدمهم بالشكل الصحيح؟ قبل ما نبلش مثل العادة بدي أذكركم إنه جميع روابط الفيديو باللغة الفرنسية عم تكون موجودة بالديسكريبسيون أو بصندوق الوصف. إذا حابين ترجعوا تحضروا فيديو معين محطوط العنوان تبع الفيديو ورابط الفيديو لو لين، فيكم تضغطوا على الرابط بيوديكم دغري على الفيديو. لكن قلنا ponctuation تعني علامة وقف. une ponctuation تعني علامة وقف. رح نبلش ب la virgule. لا فيرغول هيدا ايضا كمان ممكن نشوفها باللغه العربيه، ممكن تستفيدوا ايضا اذا بدكم تعرفوا وين تستخدموها وبحي لغه اخرى، جميعهم عم بيكون نفس الشيء. La virgule on l'utilise pour laisser le lecteur respirer. شو يعني؟ يعني اذا انا حتى عم اقرا بشيء، اذا انا مذيعه اخبار وشفت فاصله حاطين لي فاصله، هيدا بيعني انه اخذ نفس وارجع كمل. يعني مش وقف نهائي يعني انتهت الجملة، لا، ولكن انتو عم تعطوا كأنه مجال للقارئ يلي عم بيقرأ انه يوقف او ياخد بريك، استراحة صغيرة بتكون ما بين تقريبا 2 ل 3 ثواني وبيرجع بيكمل قراءته اللي كان عم بيقريه. لكن لا فيرغول هي كأنه بريك للقارئ لا ياخد نفس ويرجع يكمل. عنا le point virgule. Le point virgule هي séparation nette dans la phrase sans avoir recours au point. شو يعني؟ point virgule هي بنستخدمها هيدي إذا نحن بدنا نكتب فكرة تانية بنفس الجملة، ما بدنا ننهي الجملة ولكن بدي اكتب فكرة تانية ما خاصة بالجملة الأولى، بحط point virgule وبكتب الجملة الثانية. يعني هي إذا بتكون كأن انتهت فكرة أول جملة بدي بلش بالثانية ولكن ما بدي أنهي أنا الجملة، بحط نقطة مع فاصلة فوق بعض، بيقولوا لها بالأنجلي semicolon، ومن بعدها إذا حطيت semicolon أو point virgule ما في داعي إنه أكتب الحرف اللي بعدها ماجوسكول أو capital letter، بكمل عادي، ولكن الفكرة بتكون غير كليا عن أول جملة. les deux points. les deux points لشو بستعملون؟ بستعمل les deux points pour annoncer quelque chose ou bien pour donner la parole à quelqu'un. إذا أنا كنت عم بكتب ومثلا بدي أقول لنعتبر قال المعلم نقطتين فوق بعض وبقول شو قال pour annoncer quelque chose، يعني أنا عم خبر عن شيء. كرمال هيك بحط دو بوان نقطتين فوق بعض، يا اما بدي اعطي البارول، بدي اعطي حق التكلم لحدا، او بدي اقول عن حدا شو حكى. عنا بوان نقطة، بوان تعني انتهيت الجملة fin de la phrase. بوان يعني انتهيت الجملة. وعنا point de suspension أو les 3 points de suspension. point de suspension يعني هن 3 نقط اللي بيكونوا آخر شيء. ليش بنستخدم ال3 نقط؟ إذا ما عندي شيء أقوله 3 points. إذا بدي أعطي أو إذا أنا أعطيت كتير example، أعطيت كتير أمثلة وما بقى بدي زيد أكتر، بحط etc وبحط 3 points de suspension، يعني بعد فيه بس ما بدي أذكرهم، يعني مثل إلى آخره. لكن 3 points de suspension يا أما ما عندي شيء أقوله، أو إذا بدي يكون ما بقى بدي أعطي example يعني إلى آخره. وعنا le point d'interrogation. point d'interrogation يعني علامة الاستفهام. علامة الاستفهام أكيد بنكون حاطينها بآخر السؤال. إذا أنا عم أسأل شيء بدي أحط آخر شيء علامة الاستفهام.
مثلا comment tu t'appelles؟ شو اسمك؟ بدي احط اخر شي point d'interrogation. بينما le point d'exclamation تعني علامة التعجب. point d'exclamation علامة التعجب. هيدي بحطها وين؟ إذا عم أعطي أمر لحدا un ordre، أو إذا أنا في شي كتير عجبني كمان بحطها. يعني بده يكون في admiration، يعني أنا عجبني شي، انذهلت بشي، ما هي علامة تعجب، أنا عجبت بشي. وبيان عم أعطي un ordre، يعني عم بأمر حدا بشي. وبيان surprise اللي هي مفاجأة، إذا أنا متفاجئة بحط أيضا علامة التعجب. عنا لي جيمي. لي جيمي جيمي وهن بيكونوا المزدوجين إذا بدكن. الجيمي هن إذا بدكن نستخدمهم للسيتاسيون، يعني إذا حدا حكى شي قال شي بحط entre guillemets هيدي الجملة. مثلا هيدا الشخص قالها، مثلا إذا بدي أقول بروفيسور نانسي a dit deux points بفتح الجيمي، يعني الأستاذة نانسي قالت نقطتين، بفتح المزدوجين وبكتب شو قالت. يعني هيدي الجملة يلي حطيتها أنا بين مزدوجين بتكون خاصة عائدة لنانسي اللي هي قالتها. لكن الجيمي pour la citation ou bien pour écrire le nom de quelqu'un. يعني إذا أنا بدي أحكي مثلا عم بكتب شيء وبدي أقول نانسي، في حطها أيضا entre guillemets بين مزدوجين. كمان بحط nom propre يعني اسم العلم. عنا les parenthèses. les parenthèses وهن مش المزدوجين، بينما هن بيكونوا الهلالين بيقولوا لهم هلالين. شو بنستخدم les parenthèses؟ pour isoler un mot ou bien groupe de mots. يعني أنا مثلا عم أحكي عن موضوع بجملة معينة، ولكن أنا بدي أحط بين هلالين فكرة ما خاصة بالموضوع يلي عم أحكي عنه، أو فكرة عم تشرح كلمة معينة. مثلا إذا أنا قلت كلمة باللغة الفرنسية ممكن أعرف إنه مش كل العالم رح تفهمها، بحط بين هلالين معنى هيدي الكلمة. يعني pour isoler، يعني هيدي الجملة أو هيدي الكلمة المحطوطة بين هلالين ما خاصة بالجملة، ولكن تفسير أكتر لكلمة أنا قلتها. أو ممكن أعطي بين هلالين example عن شيء اللي أنا حكيته. وأيضا ajouter un commentaire، يعني ممكن يكون عم زيد تعليق بقلب هيدي الهلالين. ننتقل هلا للي تيغي. لي تيغي وهن اللي بيكونوا الشخط. أكتر شيء بنستخدمهم هو وقت يكون في ديالوج، وقت يكون في حوار. مثلا بحط تيغي يعني أنا عم أحكي، تيغي تاني حدا غيري أخذ البارول، حدا غيري صار عم يحكي. هيدي أكتر شيء بنستخدمها لي تيغي. وآخر شيء عنا لي كروشيه. لي كروشيه اللي هن البراكتس. لي كروشيه أكتر شيء بنستخدمهم إذا نحن أصلاً حاطين بالجملة هلالين دي بارانتيز وبدي أرجع زيد بعد هلالين، ما بحط هلالين بقلب هلالين، بحط كروشيه بكتب بارانتيز بسكر البارانتيز، وآخر شيء برجع بسكر لي كروشيه. لكن لي كروشيه intérieur d'une parenthèse. On le met à l'intérieur d'une parenthèse. يعني كرمال ما نحط deux parenthèses حد بعض، منحط كروشيه، نفتح البارانتيز، منحط الجملة اللي بدنا نحطها بقلب البارانتيز، منسكر البارانتيز، منكمل ومنسكر الكروشيه. هيدا كان هيدا الفيديو. مش بس أيضا بينطبق على اللغة الفرنسية، ممكن تشوفوها en anglais كمان باللغة الإنجليزية، باللغة العربية أيضا. يعني إذا فهمتوا معناها باللغة الفرنسية رح تفهموا معناها تقريبا بكذا لغة. أنا بدي أودعكم وبلاقيكم بالفيديو اللاحق. au revoir.